من غير جلوتين ولا سكر ولا سمنه ولا زبده. عملت احلى معمول صحي مناسب للدايت ولحساسيه الجلوتين. طعمه خطير وبيدوب دوبان، ومش محتاجه جنبه غير كوبايه الشاي او القهوه. سعرات القطعه منخفضه جدا، يعني تقدري تاكليه حتى لو كل يوم في الدايت وتخسي من غير اي حرمان. وحقيقي طعمه ما يختلفش عن المعمول اللي بالدقيق الابيض. جربوا واحكموا انتوا بنفسكم. وما تنسوش يا حبايبي اللايك اللي بيشجعني ويدعمني، واشتركوا في القناه علشان ما يفوتكوش الفيديوهات الجديده. ويلا بينا على طريقه التحضير على طول. بالنسبه للمقادير اللي انا محتاجاها بسيطه جدا. اولا طبعا محتاجه بيضه. الدقيق اللي هستخدمه النهارده هو دقيق الرز، بني او ابيض. انا اللي معايا بني، واستخدمت بتاع شركه سنبله الفرات. طبعا عملنا بيه وصفات كتيره جدا ما شاء الله، تحفه في النتيجه في كل انواع الوصفات اللي عملتها معاكم. عملت بيه عيش، عملت بسكوت، وعملت قرص، وعملت كمان مقرمشات او بقسماط. كل الوصفات تحفه بجد. كوبايه. هقول لكم اكيد على بدائل كتير للدقيق الرز برضو واحنا بنشتغل مع بعض في الوصفه. كملوا معايا الفيديو علشان تستفيدوا. معايا كمان ربع كوبايه من زيت جوز الهند، ممكن زيت زيتون، ممكن زبده على سمنه، زيت على سمنه زي ما تحبوا. واخيرا بيكنج باودر، وطبعا تمر للحشوه. بس كده، مفيش اكتر من كده. وصفه سهله سريعه. في طبق كده معايا هبدا انزل بالبيضه. هضيف عليها ربع كوبايه الزيت او السمنه على زيت زي ما تحبوا يعني. رشه من الفانيليا عشان بس تكنسل ريحه الزفاره اهو بالشكل ده. ونقلب البيضه مع الفانيليا مع الزيت حلو جدا. طبعا انا مش هضيف حتى سكر دايت جوه العجينه لان الحشوه بالتمر، فخلاص يعني مش محتاجه سكر اكتر من كده في الوصفه. هنزل كمان بكوبايه من دقيق الرز البني، معلقه صغيره من البيكنج باودر، ونقلب كله في بعضه ونشوف بقى قوام العجينه واحنا بنقلب. هيبقى محتاج اي زيادات، يعني محتاج سائل او محتاج دقيق تاني، هنشوف مع بعض بقى. بدائل بقى لدقيق الرز البني وانا بشتغل كده. ينفع تستخدمي دقيق ذره، دقيق حمص، دقيق لوز. الانواع دي تنفع كلها، وكلها خاليه جلوتين. اما اللي عايز الوصفه تبقى بدقيق شوفان او شعير او حبه كامله، فانا عملت فعلا معاكم قبل كده معمول بالشوفان، وعملنا مع بعض معمول ميكس شوفان وحبه كامله. هسيب لكم لينك الطريقتين دول تحت في صندوق الوصف. طيب انا قلبت كده كل حاجه في بعضها وحاسه ان العجينه مفروله يعني. بصوا يا جماعه بتتقطع كده، فاهمين؟ فكده هي محتاجه شويه سائل، ميه او حليب. معايا كده بالظبط نقطتين من الميه. انا مش عايزه اعجن في العجينه، انا بس مجرد بلم المقادير كلها مع بعضها واتاكد ان هي خلاص شكلت عجينه طريه سهله التشكيل. بوقف تقليب. بالظبط انا زودت حوالي معلقه كبيره من الميه اهي، ظبطت معايا القوام جدا. شايفين اتحولت لعجينه اهي، مش مفرفطه من بعضها زي ما كنتوا شايفينها من شويه اهي. خطيره كده، هي تحفه. ويلا بينا نبدا تشكيل على طول المعمول. يلا بينا نبدأ تشكيل العجينة. باخد كده كمية، طبعا حجم التشكيل يرجع لكم كبير صغير دي حاجة براحتكم تماما. وابدأ اعمل زي فجوة كده في النص احط فيها الحشوة. انا مجهزة خلاص التمر اهو بالفعل، عاملاه بالشكل ده، واقفل عليه العجينة كويس جدا. بعد كده بالبصامة، دي بتتباع عند اي حد بتاع مستلزمات حلويات، اضغط كده علشان اديها الشكل كويس جدا. شايفين؟ بعد كده اعملها كده شكلها تحفة. ترصيها على طول في صينية مدهونة مسحة زيت. تعالوا نعمل تاني مع بعض. الموضوع بسيط جدا والنتيجة بتطلع حلوة قوي بجد في النهاية، وتستحق يعني التجربة. حط حتة التمر وقفل عليها كويس جدا العجينة كده. طبعا انتي ممكن تعملي العجوة بنفسك في البيت من التمر الطري. بتبتدي تشيلي منه النوى، تحطيه على النار مع قرفة وممكن شوية مية كده صغيرين ومعلقة سمنة بلدي عشان تديله ريحة، وتسيبيه بقى كده لغاية لما يطرى تماما ويتهرس كده على النار. بيبقى معاكي احلى عجوة. شايفين الشكل؟ رهيب تحفة. ده كده معايا بيكون شكل المعمول بعد خلاص ما خلصته. ما شاء الله كوبايه الدقيق عملت معايا كميه حلوه جدا من المعمول. دلوقتي هدخلهم الفرن على درجه حراره 180 في الرف الاوسط. استنوني لما يطلع اقول لكم تفاصيل التسويه وسعرات القطعه التقريبيه قد ايه. وده كده معايا بيكون شكل المعمول النهائي. قعد معايا في التسويه حوالي ربع ساعه مش اكتر من كده.
اول طبعا لما بياخد لون ذهبي من تحت جميل بالطريقه دي، تطفي الفرن وتفتحي الشوايه لمده لحظات لغايه لما ياخد لون ذهبي بسيط من فوق الوش. انا بقى متشوقه جدا افتح كده معاكم واحده ونشوفها مع بعض من جوه. بسم الله. بصوا دايبه، مش المعمول دايب بمعنى كلمه دايب، مش مستحمل. بالنسبة للسعرات الحرارية في قطعة المعمول الواحدة، هو طلع معايا بالظبط 12 قطعة من المعمول. الواحدة فيها 120 سعر حراري، سعرات مش عالية أبدا. تاكلي كده القطعة في وجبة سناك جنب القهوة بتاعتك، طعمها خطير وصدقوني بتديكي إحساس بالشبع لساعات طويلة. جربوا واحكموا انتوا بنفسكم. وخلوني دلوقتي أفكركم بمجموعة الوصفات اللي عملتها معاكم في القناة اللي هي المعمول. أول وصفة معايا كانت بالشوفان وبس من غير استخدام أي نوع دقيق تاني، دايب وناعم وطعمه خطير، وتقريبا سعرات القطعة كانت 100 سعر حراري. برضو وصفة سريعة من غير ولا يعني عجن ولا تخمير، خطيرة يا جماعة بجد رهيب. كمان عملت معمول دقيق الذرة بدقيق الذرة وبس، وخالي جلوتين اكيد. تقريبا هي نفس مقادير الوصفة بتاعت المعمول بتاعت النهاردة اللي هو بدقيق الرز، كنت عاملاها بدقيق الذرة، والوصفتين بجد تحفة. الفرق بس ان معمول اللي بدقيق الذرة بيطلع ناعم اكتر. واخر وصفة معايا للمعمول استخدمت فيها ميكس ما بين دقيق شوفان ودقيق حبة كاملة، وبرده من غير خميرة ومن غير ولا زبدة ولا سمنة، بشوية زيت جوز هند او زيت زيتون، وتعملي الوصفة طعمها خطير ودايبة وناعمة. كل الوصفات للمعمول بجد حلوة قوي، بس كل واحد بيختار على حسب نوع الدقيق المتوفر عنده واللي مناسب لنظامه الصحي. هسيب لكم لينك كل الوصفات دي تحت في صندوق الوصف، وكمان لينك وصفات اللي عملتها معاكم بدقيق الذرة كلها، البسكوت والبقسماط والقرص كل حاجة. واللي محتاج اي وصفة فيهم اكتبوا لي بس في التعليقات عايزين انهي وصفة وابعتها لكم لغاية عندكم في اللينك. واشوفكم مع فيديو جديد يا احلى متابعين في الدنيا. مع الف سلامة.